هبي أنصار الهدى، عبي ركب الفداء، واطلبي ثأر الشهيد، واطلبي ثأر الشهيد. لمتى سنظل رقودا نغرق في النوم ونشخر، وعن الآذان نصم ونغمض كي لا نبصر؟ دقت أجراس الخطر والحالة جاءت تنذر. لمتى نتقاعس قولوا من يمنع زحف المنكر؟ مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر.